Mes chers élèves, bonjour. Avec vous, Monsieur Mohamed Ibrahim, je suis votre professeur de la langue française. On va expliquer ensemble le programme de la 3e secondaire. ازيكم يا اولاد، اخباركم ايه؟ معاكم مسيو محمد ابراهيم. ان شاء الله انا اللي هشتغل معاكم المنهج بتاع ثالثه ثانوي ماده الفرنساوي. يا رب تكونوا كويسين ويا رب الدنيا كلها تكون بخير، والفتره دي نكون كلنا خدنا وقتنا ان احنا نشوف اللي فايتنا في المذاكره والحاجات اللي كانت فايتانا كلها نبتدي نركز فيها. هنبتدي مع بعض باول حاجه خالص في البروجرام. هبتدي الريفيزيون على امتحان السنه اللي فاتت. الامتحان اللي معانا النهارده هو امتحان 2018. On va faire l'examen ensemble. وهنعمل مع بعض الامتحان. اوكي؟ زي ما احنا هنشوفه دلوقتي هيطلع لنا على الشاشه l'examen. On va lire et on va faire la correction ensemble. الامتحان اي امتحان فرنساوي طبعا زي ما احنا عارفين ان الامتحان عليه 40 بوان. الامتحان عليه 40 بوان، 40 درجه. كل حاجه في الاكزامان ببوان الا الحاجات اللي فيها المال والموضوع الكومبوزيسيون اللي في الاخر. يبقى اول حاجه بيبتدي فيها الامتحان هو بيبتدي بدوكيومون. الدوكيومون ديت بتبقى عليها كيستيون. نبتدي يلا مع بعض كده نبص على الدوكيومون ونقراها مع بعض ونشوف الدنيا الاسئله بتاعتها اخبارها ايه. Premièrement, lisez ce document puis choisissez le bon groupe. نقرا الدوكيومون وبعد كده نختار الاجابات الصح. Répondez à 6 seulement des phrases suivantes. هو دايما في الدوكيومون بيديني سؤال زياده، يعني هو قال لي répond à 6 seulement، جاوب على 6 بس ومديني 7 اسئله. هل معنى ذلك ان انا اسيب السؤال السابع؟ لا، احنا نحله لان ممكن يبقى واحد عندي من الاسئله بتاعتي غلط. طيب بص الفورم اللي قدامي دلوقتي ده بتاع ايه؟ مكتوب الدوكيومون مكتوبه 2 وبعد كده وبعد كده اوبجي. ده شكل ايه؟ بالظبط كده زي ما انتوا متعودين على مدار السنه كلها، ده شكل مل بيديني من والى de Stéphane@gmail.com à marie-claire@hotmail.com. طيب معنى ذلك ان الميل دوت مكتوب من مين لمين؟ مكتوب من ستيفان لماري. الاوبجي بتاعي اللي هو الموضوع بتاع الدوكيومون ديت او موضوع الميل عامه. نرجع للدوكيومون تاني. الاوبجي بتاعتي بدا هو ببونجور. J'espère que tout va bien. J'espère que tout va bien يعني اتمنى ان كل حاجه تبقى ماشيه تمام. Et que tu es en forme وانك تكون في احسن حال. J'ai un nouveau copain. عندي صديق جديد. Il s'appelle Jacques. اسمه جاك. Et il a 18 ans وعنده 18 سنة. Il est étudiant. étudiant يعني طالب. طب وايه الفرق ما بين étudiant وإلاف؟ إلاف لغاية السيكل بريمير، مرحلة ابتدائي. étudiant بتتقال من سكوندير والجامعة. On travaille ensemble au supermarché. بنشتغل مع بعض في سوبر ماركت يعني le samedi seulement. ناخد بالنا بقى من هنا ونسطر دايما واحنا بنحل اي دوكيومون. يعني انا لو عندي اي دوكيومون بتاعت امتحان ومفروض ان انا داخل اشتغل عليها. بصوا يا اولاد، علموا نفسكم ازاي تطلع الاسئله بتاعت الدوكيومون من الدوكيومون. ازاي؟ دايما لما يجي لي دوكيومون هيكون فيها لا اما تواريخ او مواعيد او اماكن او اسامي. الحاجات دي كلها بتبقى الاسئله بتاعتي، ده الطبيعي يعني، اللي هو لان اي دوكيومون في الدنيا لازم يبقى فيها او وكي وكمان. دولت الاسئله بتاعتي. نرجع تاني للدوكيومون. لو سامدي سولمون، يبقى قلم بقى معايا ماشي. لو سامدي سولمون يعني السبت بس. اكيد مديني كلمه سولمون ديت لازم لسبب. وبعدين بقى نخش على الفراز اللي بعديها. Je le connais depuis quelques mois. أنا عارفه depuis يعني إيه؟ يعني منذ. quelques mois. quelques يعني بعض. يبقى أنا أعرفه منذ بضعة شهور يعني. لكن on sort ensemble depuis 2 semaines.
لكن احنا ابتدينا نخرج مع بعض كأصدقاء يعني depuis 2 semaines منذ أسبوعين. Je le trouve très sympa. أنا شايفه إن هو لطيف جدا. Il est assez grand. معنى كلمة assez grand هنا يعني إن هو طويل. Il fait 1m85. طوله 1m84. Je suis très content parce que je suis grand aussi. أنا مبسوط لأن أنا كمان طويل زيه. Il est très sportif. هو رياضي جدا. Moi, je ne fais pas trop de sport. ما بعملش رياضة كتير. Mais je vais commencer. لكني هبتدي أبدأ. Si tout va bien, لو كل حاجة ماشية تمام, on va partir en vacances ensemble. هنطلع أجازة مع بعض. Cet été, الصيف ده. été اللي هو فصل الصيف. Avec mon frère Pierre, مع أخويا Pierre, pour faire du sport. عشان نمارس رياضة dans le sud-ouest. اداني مكان. طيب تفتكروا اداني مكان ده ليه؟ أكيد عشان يسألني. Sud-ouest de la France. Jacques veut faire de la planche à voile. جاك عاوز يلعب planche à voile اللي هو الطيران الشراعي. Mais moi, لكني أنا j'aime la natation. بحب الناتاسيون. ننقل على السلايد اللي بعديها. Choisissez la bonne réponse. Ce document est un mail, une annonce, une carte postale. نيجي للسؤال ونركز بقى مع بعض واحنا بنبتدي نحل. احنا عارفين ان اي غلطة عندنا بدرجة. قال لي سو دوكيمون ايه؟ الدوكيمون دي كانت عباره عن ايه؟ احنا لسه شارحين فوق ان السيت اب اللي كان موجود قدامي او الفوريم بتاعه التكست اللي كانت فوق كانت بتاعه ايه؟ اقرا كده الاختيارات وقول لي. اميل يعني ميل ولا اون انونس اعلان ولا اون كارت بوستال بطاقه بريديه. طبعا السيت اب زي ما احنا حلينا فوق. برافو عليكم ان ميل. Deuxième question. Stéphane connaît son ami Jacques depuis. يعني ستيفان عارف صديقه جاك depuis يعني منذ. واداني الاختيارات بتاعتي. un mois ولا plus d'un mois ولا moins d'un mois. نرجع للتكست. خلاص ونفتكر ستيفان قال ان هو بيعرف جاك ايه؟ مظبوط. قال depuis quelques mois. فوق قال depuis quelques mois يعني منذ بضعة شهور. طيب ايه بضعة شهور دي؟ هتبقى شهر ولا بلو دان موا؟ استخدم هنا ادفيرب بقى، ما استخدمش نفس الجمله بالنص. هو استخدم ادفيرب اداني الكميه، عبر لي على الوقت. بلو دان موا اكتر من شهر ولا موان دان موا اقل من شهر؟ هو فوق قايل كالكو موا بضعه شهور، وبضعه شهور دي هتبقى ايه؟ برافو عليكم بلو دان موا. يبقى الاختيار بتاعي بلو دان موا. نيجي للسؤال اللي بعده. Les deux amis travaillent au supermarché. Les deux amis اشتغلوا في السوبر ماركت. Toute la semaine. 2 jours par semaine. Un seul jour par semaine. نرجع بقى للتكست لما قلت لكم علموا على عودوا القلم بتاعكم ان هو يحل معاكم. احنا فوق سطرنا على المواعيد. طب تفتكروا ليه؟ ما هو ادي الاسئله بتاعتي اهي. Les deux amis travaillent au supermarché. بيشتغلوا في السوبر ماركت ايه بقى؟ toute la semaine طول الاسبوع ولا 2 jours par semaine يومين في الاسبوع ولا un seul jour par semaine؟ وفي التكست كان قايل ايه؟ le samedi seulement يوم السبت بس. فطالما يوم السبت بس ده يبقى ايه؟ تمام؟ un seul jour par semaine. Les deux amis vont partir cet été. الاثنين أصحاب هيروحوا الصيف دوت. Au sud de la France ولا à l'ouest de la France ولا au sud-ouest de la France. أنا ما ينفعش دايما وأنا بحل أي دوكيومون إن أنا أعتمد على دماغي، إن أنا أعتمد على اللي أنا فاكره. لا،
انا اي دوكيمون تجي لي لازم ارجع للتكست تاني، ومن التكست اطلع الاجابات تاني، يعني اقرا كيستيون وبعد كده ارجع للتكست. طيب هو قال لي هنا ايه؟ او سود دو لا فرانس ولا ا لويست دو لا فرانس ولا او سود اوست دو لا فرانس؟ طبعا في التكست كانت او سود اوست دو لا فرانس. برافو. Stéphane est content parce que Stéphane كان مبسوط ليه؟ Son ami n'est pas sportif, صديقه مش رياضي. Son ami est grand comme lui, طويل زيه. Son ami ne voyage pas avec lui, صديقه مش بيسافر معاه. يلا كده نبص كده نرجع للتكست ونشوف ليه كان ستيفان مبسوط. قال في التكست انه مبسوط بالظبط عشان son ami est grand comme lui. Stéphane aime nager ولا déteste la natation ولا préfère la planche à voile. لو جينا بصينا للاختيارات اللي قدامي، aime nager بيحب يعوم، déteste la natation بيكره السباحة، préfère la planche à voile هو استخدم هنا حاجتين مكتوبين زي ما هو جوه التكست اللي هي الناتاسيون وبلانش افوال. بس تعالوا بقى نبص في الاختيارات. لما كان في الدوكيمون ستيفان قال ايه؟ ستيفان قال جيم لا ناتاسيون او جو بريفير لا ناتاسيون. فيرب يبقى هنا معنى ذلك انه مش ديتست لا ناتاسيون، لان ديتست لا ناتاسيون بيكره السباحه. طبعا مش هي دي الاختيار. بريفير لا بلانش افوال وده ما كانش ستيفان، يبقى الاجابه الصح ام لا ناتاسيون. Stéphane écrit à Marie-Claire ولا جاك ولا بيير. يبقى احنا فاهمين، يبقى احنا زي ما انا قلت لكم في الاول خالص الدوكيمون بتيجي من دو لأ، من لي. طيب في التكست كان مين اللي بيكتب لمين؟ نرجع للدوكيمون تاني ونشوف كان مين اللي بيكتب لمين؟ كان ستيفان بيكتب لماري كلير. طيب دي السيت اب بتاع او الفورم بتاع الدوكيمون الاولانيه. بيجي لي دوكيمون ثانيه والدوكيمون الثانيه بيبقى فيها فري او فو. raconte rencontrer sur le chat. rencontrer sur le chat يعني بيتقابل عن طريق الشات. des jeunes discutent comment ils gagnent de l'argent. شباب discutent يعني بيتناقشوا comment ils gagnent de l'argent. ازاي بيكسبوا فلوس en vacances في الاجازه، يعني ازاي في وقت اجازتهم بيكسبوا فلوس. سيسيل قالت cette année السنه دي j'ai trouvé un emploi dans un supermarché، يعني لقيت شغل في سوبر ماركت. emploi يعني وظيفه. j'ai commencé par le travail، ابتديت شغلي في قسم au rayon des produits laitiers. rayon بالفرنساوي ده زي ما احنا واخدين في الفوكاب بتاعت البروجرام عندنا. rayon يعني قسم des produits laitiers، المنتجات الألبان. يبقى لأن السوبر ماركت زي ما احنا واخدين في البروجرام متقسم لكذا rayon. rayon produits laitiers وليجوم، يبقى الكلام دوت. et maintenant ولكن دلوقتي je travaille à la caisse. كاس يعني أنا بشتغل دلوقتي في الكاشير. Je gagne beaucoup d'argent. يبقى ناخد بالنا أي فراز أو أي حد بيتكلم لازم اللي هو بيتكلمه ده خاص بيه هو، لأن تحت هيبتدي يسألني أسئلة مش على نفس الشخص. يبقى عرفنا سيسيل هي اللي اشتغلت في السوبر مارشي وبدت بالقسم بتاع برودوي الريون بتاع برودوي ليتي وانتهت في الكاشير اللي هي الكاس. نيجي بقى لفريدريك. فريدريك قال ايه؟ جي ترافاي على بولانجيري. بشتغل على بولانجيري دو مون اونكل. بولانجيري دو مون اونكل يعني بولانجيري اللي هو الخباز، المحل اللي بيتم فيه الخبز زي الباتيسيري، بس مش حلويات. يعني هو دايما بيبقى خاص بالبان والحاجات دهيت. جوسكا 3 heures du matin. بصوا بقى هنا jusqu'à 3 heures du matin. jusqu'à يعني لحد أو لغاية 3 heures du matin. نعلم بقى على هنا على اداني ساعة.
jusqu'à 3 heures du matin. وابتدى الجملة اللي وراها c'est difficile. ده الموضوع ده صعب mais j'ai gagné beaucoup d'argent. لكني كسبت فلوس كتير. يبقى فريدريك قال ان هو اشتغل في محل عند الخباز بتاع خاله jusqu'à 3 heures du matin لغاية الساعة 3 صباحا. خدوا بالكم من الرمارك ديت. ألين بقى قال cet été الصيف ده j'ai travaillé dans un grand hôtel. اشتغلت في اوتيل كبير à la cuisine. اشتغلت فين؟ à la cuisine في المطبخ. j'ai aidé le chef de cuisine يعني أنا ساعدت الشيف de cuisine اللي هو مساعد الطباخ. j'ai travaillé pour 15 heures. اشتغلت لمدة 15 ساعة par jour في اليوم. يعني كل يوم عندي بشتغل فيه 15 ساعة. mais j'ai gagné beaucoup d'argent لكني كنت بكسب فلوس كتير. خلاص يبقى الديالوج كان ما بين سيسيل فريدريك وألان. سيسيل اشتغلت في السوبر مارشي، فريدريك في البولانجيري، وألان في الأوتيل. احنا متفقين على كونسيني كان فري او فو. سيسيل travaille dans une boulangerie. مين اللي كان بيشتغل في البولانجيري؟ سيسيل ولا فريدريك؟ يبقى الإجابة هنا فري وفو. ناخد وقتنا كده ونبص. نرجع للتكست تاني. مين اللي كان بيشتغل في البولانجيري؟ سيسيل ولا فريدريك؟ بالظبط مش سيسيل اللي كان بيشتغل في البولانجيري، فالإجابة فو. فريدريك travaille jusqu'à 15 heures. بصوا بقى السؤال ده لما جه في امتحان 2018 كتير قوي اتلخبطوا في الحته دي. تعالوا نبص ونشوف الموضوع دوت ليه اتلخبطوا وليه ما اتلخبطوش. هو هنا قال لي هنا قال لي 15 heures. تمام؟ ولما في التكست قال لي travaille jusqu'à 3 heures du matin او le matin على حسب ما هو كان كاتبها في التكست. هنا لما جم عملوا السؤال دوت 3/4 الطلبه عملت الاجابه ان هو 3 heures du matin vrai. لا. ليه بقى هنا مش صح؟ اوروبا كلها ما عندهاش حته اي ام وبي ام. اي ام وبي ام اللي هو صباحا ومساء زي ما احنا متعودين. بمعنى ايه؟ يعني ما عندهمش مثلا الساعه 3 اي ام و3 بي ام. لا. امال الدنيا ماشيه ازاي؟ بصوا بقى. اول لما الاقي الرقم عادي خالص، عادي خالص زي ما احنا متعودين عليه اللي هو من 1 ل 12، اللي هو من 1 ل 12 ده العادي بتاعنا. ده عندهم اللي هو بيوازي الاي ام اللي هو صباحا. تاني الرمارك ديت، اول لما الرقم زي ما انا متعود عليه من 1 ل 12 ده عندهم على طول بيساوي الاي ام صباحا. هقولها ريمارك تاني قبل ما انقل عشان دي مهمه جدا. دي لخبطت طلبه كتير جدا في الامتحان ده. يبقى اول لما الاقي الرقم شكله عادي من 1 ل 12 ده صباحا. عندهم بقى من اول نيجي هنا اول لما الاقي الرقم من بقى 13 ل 24 ده يساوي بي ام اللي هو مساء. خلاص؟ تاني يعني لو الرقم شكله عادي من 1 ل 12 ده الصباحا اللي هو ماتان. ولما الاقي الرقم من 13 ل 24 اللي هو شكله مختلف خالص ده كده هيبقى معنى ذلك اللي هو سواء بالليل اللي هو مساء بمعنى اصح. كده وضحت؟ هقول الريمارك مره اخرانيه قبل ما انقل. لما الاقي الرقم عادي جدا زي ما انا متعود عليه اول الساعه 1 2 3 اللي هو من ان لدوز ده صباحا. اول لما الاقي الرقم غريب عليا كشكل مش ده اللي انا متعود عليه ده ساعتها هو ده المساء بتاعه اللي هو الساعه 13. 13 دي اللي ايه؟ 1. الساعه 24 دي اللي هي الساعه 12. كده وضحت؟ 13 14 15. يبقى تعالى بقى نرجع للدوكيمون بتاعتنا ونشوف الكاستيون تاني ونشوف ساعتها بقى الاجابه ايه. نرجع للدوكيمون.
فريدريك travaille jusqu'à 15 heures. وفي التكست قال لك بيشتغل لغايه 3 heures du matin، الساعه 3 صباحا. هنا لما جه قال لي بيشتغل لغايه 15 heures، يبقى معنى ذلك ان 15 heures دي ايه؟ الساعه 3 برضه، بس 3 ايه؟ 3 مساء. يبقى الاجابه اكيد كده وضحت. الاجابه عندي فري ولا فو؟ فو. برافو عليكم. خدوا بالكم من الريمارك ديت عشان دي حصل فيها مشاكل كتير جدا وطلبه كتير جدا اتلخبطت في الحته دي. Alain travaille à la cuisine d'un grand hôtel. Vrai ou faux؟ Alain اشتغل في المطبخ بتاع اوتيل كبير. نرجع للتكست. ها؟ برافو عليكم. الإجابة vrai. Cécile travaille maintenant à la caisse. Cécile اشتغلت دلوقتي في الكاشير. طبعا احنا قلنا في التكست، نرجع للتكست. كل كيستيون عندي لازم ارجع له للتكست. اشتغلت، قالت انها اشتغلت اوريون برودوي ليتيي، وبعد كده نقلت للتكست للكاس. يبقى سيسيل ترافاي مانتنون على كاس. فري او فو؟ فري. برافو عليكم. Les 3 jeunes ont travaillé pendant les vacances. الثلاث شباب اشتغلوا في اثناء الفاكونس بتاعتهم، الاجازه. طبعا. وانا عرفت منين؟ عرفت من كذا حاجه. قال لك فاكونس ديتي، وحاجه الثانيه قال لك ان هم étudiants. étudiants يعني طلبه. يبقى الاجابه فري او فو؟ الاجابه فري. Pour Frédéric son travail est facile. نيجي بقى للتريك، شويه التريك الصغيره دي اللي هو بيوقعني دايما بيها. بمعنى ايه؟ بيجيب نفس الفراز بالظبط بس بيجيب عكس الادجكتيف. يعني فريدريك، pour Frédéric son travail est facile. فاسيل يعني ايه؟ يعني سهل. وفي التكست قايل ايه؟ son travail est difficile، صعب. يبقى ده الكونترير بتاع الادجكتيف، ده عكس الادجكتيف اللي كان في التكست. يبقى الاجابه فري ولا فو؟ برافو عليكم. الاجابه فو، لان شغله كان ديفيسيل. نيجي بقى choisissez la bonne réponse. نختار الإجابة الصح. choisissez 9 seulement des situations suivantes. هنختار 9 situation من أصل 10. يبقى برضو نفس الكلام، أنا هختار 9 من 10. بس هل معنى ذلك أسيب واحدة؟ برضو للمرة الثانية لأ، نحل 10 كاملين. دي situation. بصوا بقى هنتعلم حاجة في السيتواسيون مهمة جدا جدا جدا. السيتواسيون كلها بتبقى زي ما انتم شايفين كده، يعني بتحس ان انت فاهمها 100%. الشغل كله في السيتواسيون في اخر السوجي والفيرب اللي في الاخر. ازاي؟ بصوا معايا. Vous demandez à votre ami de quoi on a besoin pendant le cours de langue. نقرا الكيستيون تاني. Vous demandez à votre ami de quoi on a besoin pendant le cours de langue. يعني انت بتسال صاحبك de quoi on a besoin، محتاجين ايه، وناخد بالنا من a besoin ديت عشان ده اكسبريسيون بيستخدم كتير جدا اللي هو اسمه avoir besoin. avoir besoin يعني محتاج. يبقى de quoi on a besoin محتاجين ايه pendant le cours de langue، في اثناء حصص اللغات. بص بقى اللي انا لسه بقول لكم عليها il dit. الشغل كله بتاع السيتواسيون في السوجي والفيرب اللي في الاخر. انا سالته احنا محتاجين ايه في حصه اللغه. il dit، يبقى معنى ذلك ان الجمله دي لازم تكون ايه؟ il dit يعني ايه؟ هو بيقول. يبقى معنى ذلك ان الجمله دي لازم تكون اجابه. هو فوق السيتواسيون بيقول لي فو دوموندي، انت بتسال. فطبعا اللي بيقع في الموضوع دوت بيجيب لي الجمله على انها سؤال. لا، هو السوجي والفيرب اللي في الاخر قال لي il dit، يعني هو بيجاوب. يعني الجمله اللي انا هختارها لازم تكون اجابه. il dit on a besoin d'un dictionnaire، محتاجين لقاموس، ولا on a besoin d'un atlas، محتاجين لاطلس اللي هو كتاب الجغرافيا، ولا on a besoin d'un squelette، محتاجين لهيكل عظمي. طبعا cours de langue، حصة لغات، يبقى هنحتاج لإيه؟ يلا ها اختاروا معايا. ديكسيونير ولا أطلس ولا سكيلت؟ برافو عليكم. الإجابة un dictionnaire، قاموس. الكيستيون اللي بعده. Un ami vous demande quelle est votre couleur préférée.
صديقك بيسألك ايه هو اللون المفضل بتاعك. vous dites. طب يا مسيو ده بيقول لي vous dites. الفو هنا احترام، يعني vous dites فانت بتقول له، بس الفو هنا احترام زي il زي tu dis. هي الفو زي tu بس احترام. يبقى انا مي vous demande quelle est votre couleur préférée. صديقك بيسألك ايه هو اللون المفضل. vous dites انت هنا هتجاوب، يبقى vous dites انت هتقول له. هقول له ايه بقى؟ je n'aime pas le vert مش بحب اللون الاخضر، ولا j'adore le rouge بحب اللون الاحمر، ولا je déteste le noir. يطلع هنا واحد يقول لي ما كلهم الوان وكلهم ينفعوا. لا، هو الفكره كلها في صيغه السيتواسيون. قال له فوتر كولور بريفيري، يعني اللون المفضل. طالما اللون المفضل يبقى اختار الفيرب اللي انا بعبر بيه عن ان انا حابب. هختار الاختيار الاولاني جو نيم با لو فير مش بحب اللون الاخضر. السؤال نيميرو بي جادور لو روج بعشق اللون الاحمر، ولا جو ديتست لو نوار بكره اللون الاسود. فطبعا الحاجه الوحيده اللي ايجابيه وادتني معنى ان انا ببريفير اللون دوت هي الاجابه نيميرو بي جادور لو روج. Pour identifier une personne بعرف حد. identifier يعني بعرف. pour identifier une personne بعرف حد. vous dites يبقى نفس الكلام. vous dites يبقى أنا بقول. هقول إيه بقى؟ أنا بعرف شخص. هقول إيه؟ هقول c'est mon cadeau. دي الكادو الجايزة بتاعتي. كادو يعني جايزة أو هدية. أو c'est mon cousin ده ابن عمي. سوري كوزان يعني برافو. ولا سي مون بيرو ولا ده المكتب بتاعي. كوزان يعني ابن عمي. نختار بقى الإجابة بتاعتنا إيه؟ ما هي دي الوحيدة اللي أنا هنا عرفت فيها بني آدم، لأن بيرو يعني مكتب. Question اللي بعده. Vous demandez à votre ami où il va pouvoir jouer au tennis. يبقى هنا أنت vous demandez à votre ami بتسأل صديقك où il va pour jouer au tennis. هيروح فين عشان يلعب تنس؟ بصوا الآخر السوجي والفيرب اللي في الآخر il dit. يبقى أنا سألته هو il dit يعني هو هنا اللي بيجاوبني. au restaurant ولا au club ولا او سينما. يبقى هنا انا بسأل صاحبي هو هيروح فين عشان يلعب تنس. هيجاوبني يقول لي ايه في الاختيارات اللي قدامي؟ برافو عليكم. او كلاب. Vous voulez acheter des pommes. عاوز تشتري تفاح. Vous dites au vendeur. يبقى مين اللي هيقول الجملة ديت؟ Vous voulez acheter des pommes. عاوز تشتري تفاح. Vous dites au vendeur. هتقول للبياع هتقول له ايه؟ هتقول له 2 لتر s'il vous plaît. 2 لتر لو سمحت، يعني بشتري بوم. ولا 2 متر s'il vous plaît. 2 متر. ولا 2 كيلو s'il vous plaît. يبقى هنا هو عمل ايه؟ استخدم وحدة الموازين بتاعت كل حاجة. لتر والمتر والكيلو. أنا بشتري بوم، يبقى بشتري بوم بالإيه؟ برافو، بالكيلو. يبقى الإجابة الصح 2 كيلو s'il vous plaît. Vous demandez à votre ami où il va ce week-end. سألت صاحبك هيروح فين الويك اند ده؟ il dit. يبقى للمرة العشرة مش هبطل انا اقول الريمارك بتاعت ان الحاجه الوحيده اللي تحل لي السيتواسيون السوجي والفيرب اللي في الاخر، ان هم دول اللي بيعرفوا لي الجمله دي ايه. يبقى انا هنا vous demandez à votre ami où il va ce week-end. هيروح فين الويك اند ده؟ il dit يعني هو قال je vais à la campagne. je vais bien يعني انا كويس. ولا je suis d'une famille sportive انا من عيله رياضيه. طبعا الاجابه je vais à la campagne. Votre ami vous demande comment vous vous déplacez dans le quartier. Vous dites. صديقك بيسألك ازاي بتتنقل. verbe se déplacer يعني بيتنقل. ازاي بتتنقل dans le quartier في الحي بتاعك. vous dites. ما قلت لكم مش هزهق. vous dites يعني انت هتجاوبه تقول له ايه بقى؟
en avion احنا بنتكلم في الحي. en avion ولا en bateau ولا en bus. بتنقل في الحي بايه؟ افيون يعني طياره، باتو مركب، en bus يعني اتوبيس. طبعا الاجابه واضحه اللي هي en bus. Vous demandez à votre mère ce qu'elle fait à la cuisine. Elle répond. Vous demandez à votre mère. أنت بتسأل مامتك. Ce qu'elle fait à la cuisine. بتعمل إيه في المطبخ؟ Elle répond. يبقى الجملة ديت مش سؤال، لأن elle répond هي بتجاوب. بتجاوب بتقولي بقى Je range les vêtements. بوضب الهدوم. ولا Je prends un bain. باخد دش. ولا Je prépare le repas. Je prépare le repas. يعني هنا أنا بوضب الهدوم ولا je prends un bain ولا je prépare le repas. Prépare le repas يعني بحضر الأكل، الوجبات. يبقى الإجابة هنا إيه؟ برافو. Je prépare le repas. Votre ami vous demande quel moyen de transport vous préférez. صديقك بيسألك أنهي وسيلة مواصلات، moyen de transport يعني وسيلة مواصلات vous préférez، أنت بتفضلها. vous lui dites، فأنت هتجاوبه تقول له إيه بقى؟ هجاوبه أقول له l'air frais الهواء النقي، ولا le tramway ولا le trottoir. l'air frais الهواء النقي، le tramway اللي هي كلمة فرنساوي وبتتقال بلغات كتير جدا، ودي اللي بيتاخد منها نصها عندنا ولما بنقول ترام. لو ترامواي اللي هو زي المترو بس الاصغر، لو تروتوار رصيف. فهنا موين دو ترانسبور الوحيده في الاختيارات ايه؟ برافو عليكم، اللي هي لو ترامواي. Vous demandez à votre frère quelle boisson il prend avec le déjeuner. نرى situation تاني. Vous demandez à votre frère، أنت بتسأل أخوك quelle boisson. boisson اللي بالبي يعني يعني مشروب. طب ولو هي نفس الكتابة بس بالبي بقت سمك، يبقى quelle boisson إيه المشروب il prend avec le déjeuner اللي بيشربه مع الغداء. il vous répond فهو جاوبك، هيقول لك ايه بقى في الإجابة بتاعته؟ de l'eau ولا du yaourt ولا de la sauce. طيب احنا فوق احنا قايلين ايه؟ quel boisson مشروب. مين في دول المشروب؟ لو ولا ياقورت اللي هو الزبادي ولا الصوص اللي هو الصوص؟ طبعا الإجابة الوحيدة اللي مشروب فيهم اللي هو de l'eau. Choisissez la bonne réponse. Répondez à 10 seulement des phrases suivantes. هجاوب برضو، نقلنا هنا على بارتي تانية خالص. يبقى احنا سيبنا دلوقتي السيتواسيون، نخش بقى على الكاتريام بارتي عندي اللي هي البارتي بتاعت الجرامير، ونركز فيها قوي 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 لأن كل التريك بتاعت الامتحان بتيجي في البارتي ديت. قال لي أجاوب على 10 seulement des phrases suivantes. 10 من ال 11 جملة اللي قدامي، برضو للمرة الثالثة بجاوبهم كلهم. يا tous les bateaux نقط dans le port. كل المراكب نقط dans le port. port يعني مينا، وحتى كلمة مدينة زي مدينة بور سعيد. بور سعيد يعني مينة سعيد أو مينة السعيدة، ده الاسم بتاعها. فكلمة بور دي كلمة فرنساوي اللي هي يعني مينا. يبقى الاختيارات اللي قدامي نيجي هنا بقى الموكلي بتاعتي. أنا عندي بادي بكلمة إياه يعني إيه؟ يعني امبارح. طيب امبارح ده أنهي طون؟ أنا عندي كم طون في الأزمنة السنة دي؟ عندي 3 طون. عندي زمن الوحيد البريزون، وعندي الوحيد الماضي هو الباسي كومبوزي، وعندي الوحيد الفوتور المستقبل هو الفوتور بروش. فدول الثلاث أزمنة بتاعتي. أنا بادي الجملة بإياه. يعني امبارح. امبارح ده يبقى لازم اختار الفيرب اللي في زمن ايه؟ الباسي كومبوزي. مين في دول اللي في باسي كومبوزي؟ ده بقى يرجعنا لدرس الجرامير، ان الفورماسيون بتاعت الباسي كومبوزي هي عباره عن ايه؟ الفورماسيون بتاعت الباسي كومبوزي كان بيقول لي اوكسيليير افوار او اتر زائد حاجه اسمها البارتيسيب باسي.
مين في دولت في الاختيارات اللي قدامي؟ نقرا الاختيارات. طبعا ان احنا هنقعد نشرح الازمنه دي كلها في الحصص بتاعه الريفيزيون بتاعه الجرامير كامله. نيجي للاختيار الاولاني، ساعات. ساعات ده في كال تون؟ ده في البريزون، لان تون سامبل زي ما انتم شايفين زمن لوحده. يبقى ساعات ده في البريزون. نيجي للنيميرو بي، فون ساريتي. فون اللي هو فيرب الي، والفيرب اللي وراه في الانفينيتيف ده زمن ايه؟ ده زمن الفيتور بروش، يبقى ده مستقبل. se sont arrêtés معمول باوكسيليير اتر زائد بارتيسيب باسي. يبقى اتر وبارتيسيب باسي، يبقى ده مع مين؟ يبقى ده زمن ايه؟ يبقى ده زمن الباسي كومبوزي. يبقى الثلاث ازمنه اللي قدامي تاني، s'arrêter في البريزون، بي vont s'arrêter ده زمن الفيتور بروش، و se sont arrêtés ده زمن الباسي كومبوزي. والجمله بتاعتي بادئه بإيار، إيار يعني امبارح، يعني زمن برافو عليكم الباسي كومبوزي. يبقى الاختيار عندي se sont arrêtés. J'ai déjà vu نقط homme. J'ai déjà vu homme يعني أنا شفت قبل كده. homme يعني راجل. ce ولا cette ولا cette double T E. ايه الديفيرونس ما بين الثلاثة دول؟ ce اللي هي أول اختيار عندي دي بتاعت الماسكولين سينجولير، واللي تحتيها set اللي بتي واحدة برضه بتاعت الماسكولين سينجولير. طب وايه يا مسيو الفرق ما بين الاولانيه والثانيه طالما الاثنين نفس الاستخدام؟ الاولانيه الاولانيه ما ينفعش يجي وراها فويال، ما ينفعش يجي وراها حرف فويال. طيب طالما ما ينفعش يجي وراها حرف فويال ما استخدمهاش؟ لا، اخترنا ادجكتيف تاني اللي هو ست، ده اللي بتي واحده وده بيستخدم لو اللي وراها فويال. طب واللي بدوبل تي او يا مسيو ده لو اللي وراها فيمينا. طب لو اللي وراها فيمينا وبيبتدي بفويال ما استخدمهاش؟ لا، هيستخدم برضه تاني. يبقى سو اول واحده لو اللي وراها ماسكولين سينجولير مفرد مذكر، ست اللي بتي واحده لو اللي وراها ماسكولين سينجولير مفرد مذكر برضه بس بيبتدي بفويال، وست اللي بدوبل تي او لو اللي وراها فيمينا سواء بيبتدي بفويال او لا. طيب نيجي للجمله فوق، j'ai déjà vu نقط homme يعني راجل فاكيد ماسكولين. طب ماسكولين بس يبتدي باش، يبقى ساعتها الاختيار ايه؟ برافو عليكم، مش هينفع استخدم بتاعه الفيمينا اللي هي ست دوبل تي او. يبقى انا ما بين ا وبي، سو بتنتهي بفويال والكلمه بتبتدي بفويال فما تنفعش، فعشان كده اخترت ست اللي بتي واحده اللي هي عشان تفصل الاثنين فويال عن بعض. Il va au travail métro. هو هيروح الترافاي نقط مترو، وسيلة مواصلات المترو. ا مترو ولا او مترو ولا اون مترو؟ يلا ادوني الإجابات. ا مترو ولا او مترو ولا اون مترو؟ بالظبط كده الإجابة اون مترو. à qui parles-tu؟ انت بتكلم مين هنا؟ à qui لمين انت بتتكلم. خدوا بالكم بقى لان الحاجات ديت البريبوزيسيون ممكن يغير لي الاجابات خالص. نشوف مع بعض. à qui parles-tu؟ je ne parle à personne ولا rien ولا plus. بصوا بقى النيجاسيون مش لازم اجيب لك لما انت بتشوف في النيجاسيون في كلمه مثلا كالكان يبقى بنفي بنو فيرب بيرسون. لما مش لازم اجيب لك كلمه كالكو شوز واضحه وصريحه عشان تقول لي نو فيرب ريان، مش لازم اعمل كده. طب امال هنا انا شغال بايه؟ شغال بالمعنى، بمعنى اكي بارل تو انت بتكلم مين؟ فهنا الجمله بقت بتتكلم عن شخص. طب لما هجاوب هقول ايه؟ جو نو بارل ا بيرسون يعني شخص، ريان يعني لا شيء، بلو يعني خالص. يبقى انا ما بكلمش حد، اللي هي مين الشخص في دولت؟ بيرسون. ايما مالاد ابورت نقط دي فلار. ده بقى درس من الدروس اللي مجنناكوا زي ما بيقولوا كده. ايما مالاد ده اسم اللسون، ده برونون بيرسونيل. درس البرونون بيرسونيل
من الدروس اللي لازم تكون فاهم الجمله كويس قوي عشان تحلها. بمعنى ايه؟ في درس البرونون بيرسونيل او في سؤالي عن درس البرونون بيرسونيل دايما بيبقى عندي دو فراز. الفراز الاولانيه دي فراز كامله فيها السوجي والفيرب والكومبليمون. ايما السوجي اي الفيرب مالاد ده كومبليمون عندي. خلاص دي فراز كامله. معنى درس البرونون بيرسونيل اصلا اللي هو ضماير بتحل محل حاجه في الجمله. لان الجمله في فرنسي بتتكون ما بين سوجي وفيرب وكومبليمون. عندي نوع من انواع الضماير رامبلاس السوجي، بتشيل السوجي وتحط مكانه اللي هم مين؟ اللي هم il وال ونو وفو ويل وال افيك اس. يبقى دول النوع الوحيد اللي رامبلاس السوجي وفيه مو وتو. طيب بقيت كل البرونون بيرسونيل الباقيه بيرامبلاس الكومبليمون بتاعي. يعني ايه؟ بيحلوا محل الكومبليمون بتاعت الجمله. نرجع للفراز ديت ونشوف انا الكومبليمون اللي هيجي هنا هيركب على الجمله ازاي. بمعنى ايه؟ ايه ماي مالاد، خلاص دي الجمله دي كامله. نيجي للجمله الثانيه ابورت دي فلور. ابورت يعني احضر ورد. احضر ورد، اقفل النقط كأن مفيش نقط خالص. يعني انا هعتبر الجمله دي ما فيهاش نقط. وهنشوف نكتب مع بعض كده ونشوف الحته ديت هنجيبها ازاي. ابورت دي apporte des fleurs. طيب بصوا الجملة apporte des fleurs، هجيب ورد، ناقصة كومبليمون هنا. ناقصة الكومبليمون هنا. apporte des fleurs، أجيب ورد. إما في حاجة اسمها كده، ما أنا هكمل بالكومبليمون من الجملة الأولانية، لأن الجملة الثانية إحنا متفقين إن الجملة الثانية ناقصة الكومبليمون. الجملة الثانية ناقصة الكومبليمون، تمام؟ طيب الكومبليمون اللي هكمله ده موجود فين؟ موجود في الجملة الأولانية. طيب نشوف هو هيركب ازاي. ابورت دي فلور، اجيب ورد ايما ولا اجيب ورد لايما؟ جابورت دي فلور ايما ولا ايما؟ ها؟ انا هجيب ورد ايما ولا هجيب ورد لايما؟ طلعت الاجابه وبعد كده ايما. طيب وايما يبقى معنى ذلك ده اسمه سي او اي، كومبليمون دوبجي انديركت. يعني ايه؟ مش فاهم حاجه يا مسيو. هقول لك انا يعني ايه. وراها بيرسون، وراها بيرسون ده شرط من شروط مين في البرونون بيرسونيل الاول؟ ده شرط من شروط لوي او لا. لو ما عنديش بريبوزيسيون ده بقى ايه؟ بقى كومبليمون عندي اسمه سي او دي. لو عندي بريبوزيسيون لاداه جر يبقى الكومبليمون بتاعي يبقى اسمه سي او اي. متفقين؟ نرجع تاني للنقطه دي. يعني ايه سي او دي ويعني ايه سي او اي؟ سي او دي يعني كومبليمون دوبجي ديريكت. يعني الكومبليمون بتاعي راكب على الفيرب بدون اداه جر. وفي حد بيحل محل الكلام دوت لو طلع سي او دي؟ اللي هم اللو واللا واللي والابوستروف. طب انا عندي ووراها الكومبليمون بتاعي بيرسون عاقل. مين اللي بيحل محل ده في البرونون بيرسونيل؟ اللي هم لوي او لور، لان كده بقى اسمه سي او اي. نرجع بقى للكيستيون بتاعنا. تعالوا نرجع للكيستيون بتاعنا ونشوف الاجابه ايه. ابورت نقط دي فلور، اجيب نقط ورد. طيب اجيب لمين الورد؟ لايما. اوكي لايما. اوكي يبقى بريبوزيسيون وراه على طول بيرسون، ده شرط من شروط مين من البرونون بيرسونيل لسه قايلين؟ اللي هم لوي او لا. وطبعا في ان شاء الله في حصص الجرامير هعمل ريفيزيون كامله على درس البرونون بيرسونيل، ولان الدرس ده بياخد منا وقت طويل، وانا عارف ان هم بالنسبه لكم مسبب مشكله. ما تقلقوش منه خالص، هنرجع له وان شاء الله هنشيل من دماغكم الحاجات اللي حاطينها على انها ان الدرس ده صعب او ان الدرس ده مش بعرف احله. خالص هنشيل الفكره دي خالص من دماغكم. Hugo va porter sa chemise. Hugo هيلبس الشميز. شميز يعني قميص. دايما في الحاجات ديت يا ولاد ناخد بالنا من اللي قبل. يعني الشميز فيه سا، سون سا سي، ده الادجكتيف بوسيسيف. طيب سا ديت بينت لي ايه؟ ان الشميز ماسكولين ولا فيمينين ولا بلوريال؟ سا شميز في الدرس بتاع الادجكتيف بوسيسيف. مون مامي تون تاتي سون سا سي. السا بتاعت مين؟ بتاعت الفيمينا، يبقى شميز على طول فيمينا. طيب طالما شميز فيمينا يبقى هختار هنا
اللي مديني الاختيارات ايه؟ الاختيار الاولاني بلانش ابيض، نوار اسود، بلو ازرق. بصوا للثلاث اختيارات عندي، نوار في الماسكولين وبلو في الماسكولين لان هم الفيمينين بتاعهم اخره ايه. طيب بلانش الوحيده اللي فيمينين هو بلان بالسي في الماسكولين والفيمينين بتبقى بلانش. وهنا احنا فوق عرفنا ان السا شميز القميص ماله سا قبله سا يعني فيمينين، يبقى هختار الكولور الفيمينين بلانش. Les Français aiment le fromage. الفرنسي بيحبوا الجبنة. Ils mangent beaucoup. ده على طول درس البرونون بيرسونيل برضه تاني. نشوف بقى اختياراتنا. Les Français aiment le fromage. Ils mangent beaucoup. أنا زي ما اتفقت معاكم فوق في الجملة اللي فوق، أنا بقفل النقط بتاعت الجملة التانية لأن عندي دو فراز. الفراز الأولانية كاملة، سوجي والفيرب وكومبليمون. الفراز الثانية ils mangent beaucoup. هم بياكلوا كتير، بياكلوا كتير ايه اللي ناقصها؟ من الجبنة. بياكلوا كتير من الجبنة. اوكي. عندي بوكو هنا، وبوكو دلت على كونتيتي، يعني دلت على كمية. ils mangent beaucoup. بوكو لو كملناها من الجملة الأولانية يبقى ils mangent beaucoup de fromage. فروماج قبليها بوكو، بوكو يعني كمية. مين بقى من البرونون بيرسونيل اللي بيشيل الكمية ويحط مكانه؟ هو الان، البرونون بيرسونيل ان. يبقى هي دي الإجابة بتاعتي. تاني، الان بستخدمها امتى؟ الان بستخدمها لو هدل على كمية. هل كمية بس يا مسيو؟ لا، في كمية أو عدد. هل كمية أو عدد بس؟ لا برضه، كمية أو عدد أو أي حاجة قبليها un, une, des, du, de la, de l'apostrophe. On a acheté des gâteaux. Note la pâtisserie. عندي الاختيارات chez la pâtisserie, de la pâtisserie, pour la pâtisserie. يلا كده خدوا وقتكم كده. On a acheté des gâteaux. Note pâtisserie. Chez la pâtisserie ولا de la pâtisserie ولا pour la pâtisserie. احنا اشترينا من اللي هي مين؟ برافو عليكم، اللي هي de la pâtisserie. Ouvre la fenêtre, nous نقط chaud. ouvre la fenêtre، افتح الشباك. نو نقط شو، وده الاكسبريسيون اللي كنا بنقعد نقوله واحنا بنشرح في الليسون. يا اولاد ناخد بالنا من ان ده بيتعمل مع مين؟ هنشوف دلوقتي. الاختيارات اللي قدامي نو فيزون شو ولا نوز افون شو ولا نو سوم شو. طبعا انت بالنسبه لك ان ممكن تمشي، لا طبعا هي ليها رجل. ايه الرجل بتاع؟ مش رجل، هي ليها ده اكسبريسيون، والاكسبريسيون ده بيتعمل مع افوار، ما بيتعملش مع اتر. يعني اسمها افوار شو، افوار فروا، افوار سواف، افوار فان، وافوار بور. يبقى حران، جعان، عطشان، بردان، دول كلهم بيستخدموا مع افوار. يبقى نو ايه بقى هنا؟ تمام؟ يبقى نو زافون شو، لأن الإكسبريسيون زي ما احنا متفقين إنه بيتعمل مع أفوار. هقولهم تاني: أفوار شو، أفوار فروا، أفوار سواف، أفوار فان، أفوار بور، كل دول بيتعملوا مع أفوار. Tu as fait ton devoir? Je ne l'ai pas fait. طب أنا ليه سكت هنا؟ هقول لكم أنا دلوقتي. Tu fais le devoir? Je ne l'ai pas fait. الاختيارات اللي قدامي oui ولا non ولا si. Tu as fait ton devoir? نقط je ne l'ai pas fait. انت عملت الواجب؟ لا انا ما عملتوش، ولا انا ما عملتوش، ولا بلا ما عملتوش. Tu as fait ton devoir، انت ما عملتش الواجب. الاجابه قال لي je ne l'ai pas fait، يبقى نفهم ما عملتوش، يبقى الاجابه non. وكده احنا حلينا جزء كبير جدا، او خلاص يعني احنا خلصنا الاكزامان بتاعنا، وفاضل لي الجزء الحر بتاعكم اللي هو بتاع المال والميل يعني والكومبوزيسيون. ويا رب نكون عرفنا نوصل لكم المعلومه كويس، وان شاء الله في الحلقات بتاعه الجرامير باذن الله هنبتدي نوضح كل حاجه في البروجرام. يلا اشوفكم على خير ان شاء الله.